هو بالنص. طبعا رجعت لكم هاي لعبة Witcher بين الكارتين، الكارت GTX 260 M SLI والكارت GeForce GT 540 M. هذا ال graphics مال اللعبة The Witcher 2 للكارت شاشة GT 540 M. انتبه على الاشجار شلون تتحرك صفة، انتبه على الشجرة شلون تتحرك بيها، يعني حركتها normal بس بيها نوع من التقطيع. نجي هسه على الكارت ال SLI 260 SLI GTX. انظر شوف الحركة مال الاشجار، يعني طبيعية اكثر، يعني it's more realistic، يعني مو مثل هذا. انتبه هسه على هذه، شوف بيها تقطيع، شوف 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 شوف، انتبه على هاي. شوف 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 شلون تحرك حلو، بينما هذه شوف التقطيع. okay هسه هنا راح، okay هسه منا راح اشوفكم شلون يصير ال view. راح احرك الماوسين. شوف بعد different، اكو هنا اكو بطء، شوف بعد البطء صار بس هاي الشاشة، بعد البطء هنا، شوف البطء وقفت تعلقت شوي. نجي هنا لا تنتبهون على الموضوع. يعني احنا منا يعني جاي اشوف انه هذا الكمبيوتر يشغل اللعبة اكثر سلاسة وبسرعة عالية.